جيس. الله وعاد الجرابلس وش عاد جرابلس؟ اهل الفرح وضيوف اهل الفرح. عيونك يا رمضان ابو علي، عيون الفنان علي عايد. يعني الجمهور يبغى الشيخ اللي يرجع الطفل اللي يطلع بكافه العساير. ابشر اسمع عندك ابو محمد قول الله ليصلك. يعني شو يقول؟ ابو حمادين للمرحوم سيد المره يقول ابو حمادين مريت على المقبره ولا القبر يا ابوي. يقول ابو حمادين مريت على المقبره يا بن جيس ولا القبر يا ابوي. ابعد يا راح على القبر ترجع على الماضي. اسمع الجاسين على هذه عندنا بالجرابلس. عيونك يا علي عايد، عيون ابو حمادين يا حي الله جيس، عيون رمضان ابو علي، عيون احمد الوافي بغيابه، الفنان احمد الوافي ورفع الراسي، عيون اسماعيل الدخيل الشهوري، كل الموجودين كافه العشاير.